انا سبت بقى ايه كل اللي حصل في الماتش، مسكت في تصريح كده قالوا مدير الفني لمنتخب المغرب محمد وهبي قال لك احنا اللعيبه متضايقه ان هما ما كسبوش. اللعيبه متضايقه ان هما ما كسبوش. انت فاهم؟ يعني يعني ايه؟ مش مثلا طالع بيقول كده عشان يولع الدنيا، او مش طالع يقول كده عشان ياه ده احنا اتعادلنا بالعافيه. لا، دي الحقيقه. في ناس ممكن يضحك عليها بالكلام ده وهم بيضحكوا علينا وكل الكلام ده، لكن دي حقيقة. هم متضايقين ان هم ما كسبوش لان الماتش كان في ايدك. ففكرة ان انت اتعادلت مع البرازيل هم مش قابلينها. وده طبعا عكس الناحية التانية، ان يعني فكرة ان قطر طول الماتش عمالة تستقبل فرص بس، مش بتروح بفرص، لا بتستقبل فرص. يعني انا على طول بقول لهم ابو مني، ابو مصعب، ابو اللي مش عارف ايه كده كذا، ابو ندى بقى النهارده ده بقى ده يلا بينا بقى. ده عارف اللي هو ايه؟ يعني شويه كده وهتلاقيه بيلعب في دوري روشن، رايح من دوري روشن بقى رايح فرنسا زي سعود عبد الحميد كده. كميه تصديات هي اللي خلت فيه فرصه انه حتى لو الجون اللي قطر جابته في الاخر اللعيب بتاع سويسرا جايبه في نفسه، ماليش دعوه. مين اللي حافظ ان يبقى فيه حظوظ ان انت حتى الجون ده لما يجي يبقى ليه لازمه؟ هو محمود ابو ندى اللي واقف في الجون هناك في قطر. فيعني يوم يا حلو، يوم جميل، يوم ماشي، يوم ماشي والدنيا ماشيه، ويعني ايه عديله عديله. طيب طبعا. بص انا اقول لك على حاجه. انا هتكلم عن منتخب المغرب كلها، بس انا نبدا بواحد. الواد اللي بيلعب في نص الملعب اللي موجود في الليل الفرنسي، ايوب ابو علي ولا ابو عادي ولا شوف عايز تسميه، الواد ايوب ده صبر ايوب فعلا والله. الواد بيضغط عليه كاسيميرو، يعني مدريد واللي منه، وبرونو جامرايش اللي ضغط على مهند لاشين عندنا في منتخب مصر جاله اسهال على طول. ماشي، بيضغطوا عليه عادي عادي. عارف انت الاغنيه بتقول لك الوحش جه، هو الوحش جه فعلا. ده يعني ده ايه ليفل الوحش ده؟ والواد عارف اللي هو بيقول لك ده قاتل من هو في تانية ثانوي. هو ده، هو ده، هو ده اللي موجود في الاكاديميه بتاعت ليل الفرنسي. هو طالع من الاكاديميه اللي طلعت ايدن هازارد قبل كده. هيتقال بعد كده انها طلعت ايوب ابو علي اللي هو اصلا كان ممثل منتخب فرنسا في تحت 16 و17 و18 وتحت 21. وتحسب لفوز لجة ان هو قاعد يجري وراه لحد ما خلاه يمثل منتخب المغرب، لان هو اوريدي كان خلاص بيلعب مع لين يورو في تحت 20 سنه اللي هو موجود دلوقتي في مانشستر يونايتد. ف ليفل تاني، ليفل تاني في نص الملعب. الصفقه اللي بعد ما كاس العالم يخلص اشرف حكيمي اقول له تعالى يا باشا حقق معانا الثلاثيه في دوري الابطال وتبقى الاولى ليك وبتاع. مش هيقعد في ليه، مش هيقعد. كاسيميرو بيبص له بيقول له انت ايه؟ ايه؟ انت ايه توني كروس ومودريتش الاتنين في مع بعض ولا ايه؟ في حته تانية، في حته تانية ما شاء الله. الواد ده لما يبقى عنده 25 و26 سنه، انت عارف ده لو راح ريال مدريد وبلينجهام شافه يعني هيقعد يعض في ايده وهيقعد ياكل في نفسه بلينجهام. اللي هو ازاي؟ ازاي واد اصغر مني وافشخ مني؟ يعني ايه يعني؟ فاهم؟ فلا ما يعني مش ما ينفعش. يعني ما ينفعش ان هو يفضل قاعد في ليل بصراحه. يعني ايه الليله هيطول لو فضل قاعد هناك. الليله هيطول. ويعني هتحس اللي هو لا عايزين نشوفه بقى في فرقه كبيره وبتاع. اي نعم هو كان موجود لما كسبونا لما كان ليه الفرنسي كسب ريال مدريد، وكان لكم مودريتش موجود والحاجات والبتاع. بس يعني مش موضوع. طيب العناوي بقى اللي موجود جنبه بيلعب في روما. روما الايطالي فريق يعني طبعا كبير. ما كانش باين زي ايوب، بس لا لا يعني بص، تحس ان هما الاتنين يعني في سن بعض، متعودين ان هما يلعبوا مع بعض بقالهم فترة كبيرة. ده يتحسب لمحمد وهب طبعا يعني. يعني هتحسب للمدير فما هتحسب لمين يعني. ففكرة ان هما الاتنين منورين في نص الملعب.
بالذات في الشوط الاولاني. طيب انت اوريدي ياسين بونو خلال الماتش، لما انت ما بتخشش فيك جوان كتير او جوان تافهه، ويبقى عندك حارس يعني ما شاء الله عليه، يعني هو نفس الفورمه بتاع كاس العالم 2022، هي هيبين بقى ان في لعيبه بقى المجهود بقى اللي بيبذل من اللعيبه اللي قدامه هيبان. مش هتبقى الناس قاعده متضايقه وهي بتتفرج. فلما يجي واحد في نص الملعب زي ايوب ده يعمل اي براوليه في الملعب، ولا تحس ان هو مش يعني بص، هو ما عندوش مشكله ان حد يضغط عليه اصلا. يعني تعالى تعالى اضغط واديني هتعمل ايه. بيقول كده الكاسيميرو عادي. يعني يعني ده القوالب نامت والانصاص نامت، ولا القوالب ولا يعني، وايه اللي بيقوم وايه اللي بينام. طيب حكيمي يعني بص ايه، اجمالا الماتش كانش وحش اللي هو عمل، بس ايه يعني، عارف لما يخش عليه فينيسيوس ما عادي يا اسطى. ما انت يعني، ما هو انت بتلعب في باريس سان جيرمان، وانت بتلعب في مركز شباب نادي مش عارف ايه، ما ده عادي. فكون ان فينيسيوس الجون اللي هو جابه ده كانت وحشه في حقه، او وحشه في حق المنظومه الدفاعيه بصراحه. اي نعم الفينش بتاع فينيسيوس يعني اللي هو طب ما انت عندك اهو يا ابن الجزمه، امال انت ما مطلع عين ابونا ليه طول الموسم احنا الناحيه التانيه. بس باستثناء الفينش هو ما كانش المفروض اصلا يوصل لحد يعني. وان جيت للحق يعني ديوب وشادي رياض والناوي يعني، هو الفكره مش ان هم كانوا ما يدولوش فرصه، الفكره ان انت ما خلوش يجي هنا اصلا. فكون ان هو فلت منك في كوره والباقي كان ياسين بونو شاله، لان دي مش عارف يشيلها. صعبه قوي دي، صعبه يعني. ماشي. واديك يا عم شفت رافينيا، وايه رايك في ايه رايك حضرتك في السويت؟ ايه رايك في فورمه رافينيا؟ زي الزفت، اصل كنت تقول لي اخي يمسكوا مين ولا مين، ولا هندريك قاعد بره اهو. انشيلوتي بيتسال لهم انا بتكلم على الفريق كله، ما بتكلمش على لاعب واحد. انت قلت التصريح ده لما كان هو موجود برضه، وانت فاهم هو الزمن بيعيد نفسه ولا ايه؟ معرفش. طيب شادي رياض وديوب دي لعيبه بتلعب في الدوري الانجليزي يا جدعان، هم مساكين بيلعبوا في الدوري الانجليزي. يعني لما يجي واحد اسمه ايه اللي كان في البرازيل ده؟ تياجو ده، ايجوري دياجو ده، اللي موجود بيلعب في برينفورد في الدوري الانجليزي برضه كمهاجم. مش هي ما عادي. يعني انا هخاف من ايه طيب؟ يعني هم هيخافوا من ايه؟ ما هم الاتنين، هم التلاته في الدوري الانجليزي عادي، ما عندهمش مشكله. حتى لما كونيا نزل، ما هم يعني عادي يعني، فاهم؟ مش هتخض من ايه؟ ما هو بيلعبهم. يعني مساكين دول اللي في منتخب المغرب بيلعبوا كونيا وبيلعبوا جوه وعادي، يعني فاهم. طيب مزراوي بقى ناحيه الشمال. يعني بص انا فكره ان امتداد الفكره دي ان هو مش هيلعب ناحيه يمين وحكيمي موجود، ولا هيلعب ناحيه الشمال، وان انت عندك يوسف بالعمري طبعا قاعد بره، ومين تاني؟ استنى كده هقول لك، جاي لك أهو. ثانيه واحده. مين انس صلاح الدين موجود برضه ولعب في الحته دي. فكره ان مزراوي يلعب ماتش تقيل ماشي، رافينيا يعني برضه هو فورمته زي الزفت، بس رافينيا برضه تمام. بس هتلاعب مثلا اي بقيه الماتشات اللي في المجموعه، لا عادي. مش لازم، يعني فاهم، ما تهلكوش بقى، لان انت ممكن تحتاجه وبعد كده تلعبه ناحيه اليمين. ممكن تحتاج ان انت تريح حكيمي مثلا، تريحه هو شخصيا، فلازم يبقى في حد ناحيه الشمال جاهز عنه. طيب انت اوريدي الضغط اللي كنت بتعمله، وحتى انشيلوتي طلع بعد الماتش قال كده، قال بيعملوا علينا ضغط في الشوط الاول. ايه ده؟ ايه ده؟ خط الدفاع في نص الملعب وبقيه اللعيبه كلها بتضغط عالي الشوط الاول. الالتحامات كلها الهوائيه برازيل كانت واخداها، بس الالتحامات اللي على الارض التكالنج بقى، شغل اللي هو ايه، شغل اللي يجيب لك مزق في رجلك ده، على طول كان منتخب المغرب هو اللي واخده. فانت يعني كل ده كان باين الشوط الاول، لان انت حتى عندك هجوميا الكرة اللي عملها ابراهيم دياز دي للصبيري، اللي هو اوريدي خلاص رايح بايرن ميونخ. يعني هو يس كان في حد بيتكلم لسه، اصلي لسه خد الختم خسرناها راحت. الكرة يعني بص،
في تصريح كده قريته لفوزي رجع بيقول لك ايه، تتمنى ان احنا نلعب اسبانيا في النهائي عشان نشوف لامين يامال اللي قال ان انا عايز امثل منتخب اسبانيا كان عنده حق في القرار ده ولا لا. تصريح فشيخ يعني. فابراهيم دياز اللي هو يعتبر كان بيلعب برضه في منتخب اسبانيا وراح مثل المغرب وبتاع، الاسيست ده اسيست اجانب، عارف اسيست متربي بره، والصبيري طبعا بيلعب في هولندا يعني بره، فده اسيست وفينش ده بره يا باشا، ده ما يعني مش من هنا، دول مش من هنا. ففرقه ايه ولا مش فارقه؟ عشان بس ايه الناس اللي تقعد تقول لك اصل هو واخد حمزه عبد الكريم، ما خش يشتمك بقى وانت راجل ملياسي بقى. طيب. بص انا بلال خنوس يعني وناحي يعني بص هقول لك على حاجه. يعني عز الدين مناحي اولا محتاج ان هو يسيب جيرونا ويمشي، عشان هو يعني كان طالع حلوه بصراحه، وبيقدم فورمه عاليه جدا. وبلال خنوس بيلعب في شتوتجارت الالماني، بس هو محتاج بقى ايه، هقول لك. شفت انت كده مثلا فينيسيوس لما دخل منطقه الجزاء، شفت الشراسه بتاعته عامله ازاي؟ ما يعني انا ما مش بقارنهم ببعض، بس هو محتاج ان هو يبقى شرس كده يعني، ما فاهم، محتاج ان انت ايه، يعني ابراهيم دياز ممكن ما يكونش قوي بدنيا او في الالتحام بس ذكي. فبالله خنوس محتاج ان هو ادواره الدفاعيه كويسه، بس محتاج ان هو هجوميا يخافوا منه، لان سفيان رحيم اللي نزل من على الدكه ده خلاص ما فيش زياش بقى. سفيان رحيم اللي نزل من على الدكه ما حدش هيعمل له حساب برضه زي عبد الخميس يعني، ما اعرفش، يمكن الواحد شافه ولا. طيب. البرازيل الناحيه التانيه. الشوط التاني قال لك لا احنا ننزل دانييلو وننزل فابينيو ونمسك نص الملعب. هم نص الملعب الشوط التاني كان حتى ماسكينه جامد بصراحه، ويعني محمد وهبي كان رد فعل لكل للتغييرات اللي عملها انشيلوتي، يعني هو عارف ان انشيلوتي هيبقى فيه رد فعل، هو كان مشتغل على رد الفعل يعني. طيب. لما طلع بريما دياز وناحي في الدقيقة 65 ونزل الطلبي ونزل سمير مرتبط، ما انت لازم يعني تشوف بقى هتعمل ايه. يعني ما فيش تقول لا انا هلعب زي ما لعبت الشوط الاولاني وماليش دعوة، لا ما فيش حاجة اسمها كده، ومش عند صابيري جايب لك جون يعني اليسون يعني. رجعوه دوما بقى تاني ولا ايه ما اعرف. طيب. انت هتخش بقية الماتشات اللي موجودة في المجموعة يعني عادي، يعني تحاول بس تجيب سكور عشان تصعد اول والدنيا تبقى في الحلو. الناحية التانية بقى قطر كان الشوط كان بص يعني سلبي، اداء سلبي، وسويسرا ريحت يعني من كتر ما قطر مش عارفة تجاريهم، هم نفسهم ريحوا. تشاكا طلع بعد الماتش يقول لك احنا ايه ده، احنا مش جاهزين، احنا مش مستعدين، لا أنا مش عارف ايه. يا باشا انت عندك لعيبه بالنسبه المنتخب قطر يعني، انت لا انت عندك حارس المرمى بتاعك ده خريج، لا عارف اللي هو بيقول لك خريج مدارس اجانب وجامعات انترناشونال والحاجات دي. كوبيل ده يعني موجود من ايام الحمله الفرنسيه بيلعب كوره اصلا، فيعني وفي دوري الابطال ويعني والدوري الالماني وبتاع، اتكلم في ايه. طيب يعني حتى بقيه التشكيله بتاعت سويسرا هتلاقي دينيس زكريا ده يعني بيلعب في اوروبا من زمان قوي، زمان جدا. عندك اكانجي وتشاكا في نص الملعب امبويلو اللي جاب ضربه الجزاء اللي هي ضربه الجزاء. يا بص هو يا سيدي يا بقول لك على حاجه، هو جاب ضربه جزاء يا عم وخرب الدنيا، خلاص مش صلحها، خلاص علي منه بقى. يعني هو يعني ربنا هم جابوا جون في نفسهم، وهو اصل الفار ومش الفار والبتاع، هي ضربه جزاء خلاص. وحصل مشكله تقنيه، وطبعا لو بتيجي ما هيصدق. اسالنا لو بتيجي طبعا ما هيصدق يلاقي حاجه يتكلم فيها، طبعا. طبعا يا بيه. انت عامل تعادل اول نقطه تجيبها في المونديال على اساس يعني ان احنا كنا مقطعين الدنيا وانا ما اعرفش يعني. المهم يعني فانت ايه، فانت مش هتلاقي تصريحات من اللي بتيجي غير في الحوار ده، وان هو حتى يعني كمل وقال لك بص احنا حتى لو ما سجلناش المهم ان احنا تعادلنا.
يعني اللي هو ايه، ماشي ماشي. وانا مبسوط يعني ان جيت للحق، يعني ان هم قدروا يطلعوا بحاجه من الماتش. انت الماتشات اللي جايه مش هتبقى اصعب من ده. بس انت يعني لعيبه سويسرا اتعاملت مع سلبيتك بشكل سلبي برضه، فبالتالي خلاص يعني. يعني حتى انت يعني اكرم، بص، اكرم حفيف لازم الناس يعني ايه، هو طبعا لازم يبقى في نجم المنتخب، يعني دي يعني في اي حته مش كل منتخب يبقى ليه نجم، ماشي. بس مش كل ما يحصل حاجه تقوم رايح له. يعني احنا اتكلمنا الفيديو اللي كان قبل ده قبل البطوله، قال لك ما خلاص، ما هو انت يعني طول ما انت مش حاطط سبوت لايت على المنتخب قطر هيعمل حاجه. فاهو اهو سبحانه، سبحانه، سبحانه تعادل بجون في اخر الدقيقه، يعني تمام. شوف بقى هتعمل ايه بقى بعد كده. لكن كون ان احنا كون ان احنا كل ما يحصل حاجه تقوم مسك في الراجل ده، بص، الماتش سلبي، هم ما عملوش حاجه زي ما قلنا، ويعني كان دفاع وهجمات على استحياء، كل الكلام الحلو اللي انت عايز تقوله. لكن ما ينفعش ان انا اغفل في الاخر ان انت بتلعب فريق كله مدارس اجانب وتعليم اجانب كلهم. ده حتى يعني بص اقول لك على حاجه، حتى اللي جايين من على الدكه كلهم يعني يعرف ايه، مفيش واحد فيهم مثلا هتلاقيه على قده، او ما بيلعبش في فريق اوروبي او في قادر، او حتى فيهم اللي من بره حتى هتلاقيه كويس برضه احسن منك. فاكانجي طالع يقول احنا لازم نتكسف من نفسنا، يعني فاهم اللي هو ايه نفس. فانت حاولت تضغط بس ما كانش فيه، يعني ما كانش فيه الحاجه اللي تقول ياه ده احنا عملنا. ماشي، مش للدرجه دي. اكرم عفيف حاول بس ايه، ما لا يكلف الله نفسا الا وسعها. وبصراحه بصراحه يعني كل ده كوم، وان فكره ان المعز علي قاعد بره على الدكه ده موضوع تاني. اخيرا قاعد على الدكه، اخيرا. على طول تلاقيه في ماتشات كده وهو موجود، لا ما عادش والله. معلش يعني ايه، يعني عبد الرزاق، يوسف عبد الرزاق لعب وعمل ماتش، يعني اللي انت كنت عايزه منه عمله. فمش هتقعد بقى تكارك بقى وتعمل وتحرق كتير، لا ما خلاص هو يعني. حتى تلاقي ردود الفعل اول ما الجون جه بتاع قطر ده، تلاقيهم كلهم اللعيبه واقفه اللي هو ايه ده، يا مالا بضادك كده ليه، ولا انا باني جعان ولا ايه؟ فاهم يعني خلاص سكتوا، سكتوا خدوا القلم من هنا وسكتوا. فالماتش اللي جاي ما تحملش بقى الحدث بتاعك بقى كتير، يعني عدي، ماشي ماتش وعدى، ما تحملش عليه بقى كتير عشان هيتعب منك، هيتعب منك جامد. يعني هتيجي فجأة هتحتاجه هتلاقي بنزينه خلص، وانت ما شاء الله يعني ما حتى اللعيبه اللي انت مجنسها ماشيه معاك الدنيا، يعني مش عاملين الفرق.